زمن الطفولة للشاعر أبو القاسم الشاب. إنا لفي زمن الطفولة والسذاجة والطهور، نحيا كما تحيا البلابل والجداول والزهور. أيام لم نعرف من الدنيا سوى مرح السرور، وبنا في الطفولة تحت أعشاش الطيور. نبني فتهزمها الرياح، فلا نضج ولا نفور، ونعود نضحك للمروج وللزنابق والغدير، ونظل نركض خلف أسواب الفراش المستطير، نشدو ونرقص كالبلابل للحياة وللحبور، ونظل نحفز أو نثرثر أو نغني أو ندور. لا نسأم اللهو الجميل وليس يدركنا الفتور.